السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو هذا غنخدموا واحد ليكزامان ديال لونيفرسيتي ابن زهر اكادير ديال الموديل ديال ميكانيك دو بوين سيكسيون نورمال 2017. هذا الفيديو هذا ليكزامان هذا ديال ساعة ونص. المهم بلا ما نطول عليكم نمشيو ديريكت نقراو البروبليم ونشوف واش عندنا. البروبليم ديال الموفمون ديال واحد البوين سيركولير عند سور واحد لا تيج سيركولير soit R, soit R, O, X, Y, Z, une référentielle absolue. Absolue. Suppose galiléen. يعني هو absolu galiléen. عندنا dans واحد la base orthonormée directe I واحد la base orthonormée directe I, G, K. وكاين عندنا واحد الريفيرونسيال R1 O, X1, Y1, Z1 référentiel relative mais de la base orthonormée directe euro E phi I. Encore du temps l'axe X OX I OX1 reste collinéaire يعني متوازيين ولا مطابقين المهم مستقيمين مع بعضياتهم. عندنا باللي عندنا واحد نقدروا نكتبوا كلشي هاد المعطيات نتاع التمرين باش نكونوا فاهمين مزيان. كاين عندنا R O X Y Z واحد الريفيرونسيال ابسولي غاليليان وعنده واحد لا باز O I G K. وكاين عندنا واحد R عنده X1 Y1 و Z1 واحد الريفيرونسيال relative وعنده واحد لا باز O et O euro E phi و I. مزيان هادشي اللي قالوا لينا. نكملوا. عندنا قال لك بلي X و X كولينيير نقدروا نقولوا كولينيير ولا باراليل راهم نفس الحاجه. يعني ماش كنقول لكم اش كتعني بلي عندك اي ايغال كونفوندي مع اي ا مثلا هادي هي هادشي اللي كيعني. الا قلت لك كولينيير يعني راه غتخدم يعني اصلا كتبين عليك هنايا راه عندك هاد اي هنايا هي هاد اي اللي كاينه هنا نفس الحاجه يعني مطابقين. عندنا واحد المتجه مشترك واحد متجه وحيديه بيناتهم مشتركين. المهم خلينا ماشي كلشي. قال لك دون لو بلان فيرتيكال Y O Z. المهم une tige circulaire dans le centre C et le rayon A. عندنا واحد لا تيج عنده السونتر سي و هاد الغايون ديال هاد السيركل هو A. مزيان لحد الان كلشي مفهوم. et minimiser fixe en hauteur M dans la masse M glisse sans frottement. يعني sans frottement ردوا لها مزيان. هاد الحاجه غنحتاجوها باقي غنشير لها من بعد فاش غنديروا جرد القوى غنشوفوا بلي راه sans frottement كتعني لنا واحد الحاجه مهمه من بعد غتشوفوا. هي ركزوا الا قال لك sans frottement ماشي الا ما كاينش الا عندك احتكاكات ولا ما عندك احتكاكات راه فرق بيناتهم. sur la tige circulaire il repéré par OM. هما قال لك عطاونا كاع حنا OM هي دو سينيس في اورو. OM هي دو ا سينيس في اورو. مزيان. و في هي لا لونغور اللي كاينه بين جي و ام. ها هي OM و هي جي دونك ها هي في. مزيان مرسومه اصلا عندنا اون دي جي بار عندنا تو ان اي لا باز دو فريني. لا باز فريني واش عرفتوا شنو هما لا باز دو فريني. المهم كوم انديكي لو فيغور كيما مرسوم عندنا في الفيغور. مزيان سوديسي اللي كاين في الاسفل عندنا ان اي لا فيكتور ديغاج فيغ لو سونتر دو لا سيركل يعني ان غادي لجهه سي ان غادي لجهه المركز ديال
cercle. L'accélération la positive que G égale moins GK. مزيان moins GK يعني عطاونا بلا راه G égale moins GK غتفيدنا فاش غنخرجوا لا فورس ديال لو بوين. المهم عندك واحد قالك toute l'expérience verticale quand exprimée dans la base اورو او في او اي. يعني كلشي هاد التعابير اللي غتخرجوا هنايا غيكون عندك بدلالات اورو او في يعني ما تخرجليش حاجه بكا ولا بالجي ولا لا، ضروري خاصك تخدم بلا باز اورو او في او اي. مزيان نمشيو لا كيسيون 1. اش كيقول لنا لا كيسيون 1؟ قال لك 1 vérifie que la vitesse de rotation de R par rapport à R est donnée par اوميغا ديال R1 par rapport à R égale في بوين I. حنا اش كنا كنديرو ديجا؟ كنا كنشوفو، كنت نقول لكم بلي كتشوفوا مثلا اشنا هو المحور المشترك اللي كاين بين هاد الجوج، ما بين الابسولي والغولاتيف. كتلقاو بلي اي هي اللي مشتركه، دونك انت ديالك كتحط اي. من بعد كتشوف شنو هي الزاويه اللي مشتركه بيناتهم، يعني اشنا هي لا لونغور اللي كاينه بين هاد الجوج. كتجي هنا كتلقى بلي راه كاين عندك باش كيدور الزاويه اللي كيدور بها هاد اورو وفي على جي اوكا هي في. دونك انت ديجا كتكتب ديريكتومون من خلال الملاحظه، كتجي كتكتب اوميغا ديال R1 بارابور ا R ايغالا في بوين اي. هادشي اللي كنا كنديرو. ولكن حنايا في هذه المرحله هذه لا، ما جاوش قالوا لنا كتبوها، قالوا لنا بينوها. كيفاش غنبينوها؟ انا غنوريكم كيفاش غنطبقوا واحد العلاقه اللي كتقول لنا اوميغا ديال R1 بارابور ا R ايغال 1 دومي موان 1 دومي ديال اول حاجه كنشدو كاين عندنا هاد الروبير هذا اللي كاين اللي هو غولاتيف او اورو او في او اي. مزيان كنقولوا بلي تي دو سور تي دو تي بارابور ا R ماشي R1 بارابور ا R فيكتوريال اورو بلس الديريفي ديال او في سور تي دو تي بارابور ا R فيكتوريال او في plus un dérivé ديال I sur tu de T فيكتوريال I. واش هادشي كيساوي لنا اوميغا. عقلوا على هاد الغلاسيون هادي اللي كاين هنا، حيت غتحتاجوها مزيان الا قال لكم الا جاكم في اكزام بحال هاد السؤال. المهم غنشوفوا اشنا هو ديريفي ديال غو سور دو تي. اللي ما عارفش هادشي رجع للفيديوهات اللي قبل، ولكن كتذكير انا غنعاود نذكركم به. الديريفي ديال غو سور دي دو تي شنو هي ديريفي ديال في سور دي دو تي فوا الديريفي ديال غو سور دي دو في. اش درت هنايا؟ ضربت في وقسمت عليها، يعني ما درت والو. الا شطبنا راه غنرجعوا لنفس الحاجه اللي بدينا فيها. اش كنعرفوا شنو هو الا جينا نخرجوا اورو من الشكل اللي عندنا هنايا. شنو هو اورو؟ ها هو اورو يا درنا البروجيكسيون ديال اورو. ها هو خدينا البروجيكسيون ديال اورو هو كوس اورو هو كوس ديال في جي بلس سينيس ديال في كا. شتي سينيس ديال في كا. مزيان. وشنا هي او في درنا لها البروجيكسيون اش غتعطينا او في هي اشياء كلشي نورمالمون راه شرحتو ولكن انا كنعاود غير باش دوك الناس زعما اللي جاو في اخر حاجه يفهموا. عندنا او في هي موان سينيس موان سينيس ديال في جي بلس كوسينيس ديال في كا. دونك انا الا درت هادي اش غتعطيني؟ عندنا الديريفي ديال اورو سور تي دو تي بارابور اش طبعا ار. منساوش اش غيعطينا في بوين، حيت هادي على الزمن هي في بوين اشتقاق ديال اورو. الاشتقاق ديال الكوسينيس هي موان سينيس ديال في جي، و تاع السينيس هو الكوسينيس بلس الكوس
ديال في ك. وشنا هي هادي هي او في، دونك ديريكتومون هي في بوين او في. يعني هادشي ما غاديش نبقى نعاودو، ولكن دابا راه عرفتوا كيفاش ديروا الاشتقاق. الا جينا نديروا نفس الحاجه بالنسبه لاو في غنطبقوا نفس المراحل وغنديروا الاشتقاق، غيخرج لينا باللي راه كتساوي موان في بوين اورو. ديروها نتوما بوحدكم حيت هادشي غياخذ ليا وقت، داكشي علاش انا ما غاديش ندخل في لي ديتاي. هي نرجعوا للقاعده ديالتنا موان ان دومي سور، المهم موان ان دومي. عندنا هادي عطاتنا في بوين او في فيكتوريال اورو، وهذا اللي هنايا غيعطينا موان في بوين اورو فيكتوريال او في. و ان ديريفي ديال اي سور دي دو تي بارابور ا ار، عندنا اي فيكس في ار دونك راه ايكال زيرو. غنحس نشوفو عندنا اورو غتمشي عند او في، و او كتعطينا اي. انا كيعجبني نرسمها بحال هكا، كيجيني ساهل في الخدمه، و بهاد الطريقه ما كتخطاش. موان ان دومي عندك او في غادي عند اورو كتعطينا موان في بوين اي، وعندنا اورو عاجل عند او في كتعطينا اي، مع هاد الموان كتبقى عندنا موان في بوين اي. هادشي اش غيعطينا هو موان ان دومي في موان دو في بوين اي. غتمشي لينا هاد موان مع الموان ان دو مع دو، وغيبقى لينا اوميغا ديال ار ان بارابور ار هو اش هو في بوين اي. وهادشي اللي طلبوا منا راه برهناه مزيان. غنمشيو للسؤال الثاني. قال لك هنايا كالكيلي الفيتاس. هنا عندنا الفيتاس غولاتيف ديال ام اي الفيتاس ابسولي ديال ام. مزيان. عندنا او ام، هي او ام عندنا هي 2 ا سينيس ديال في او غو. انا كنفضل الا جاب لك نتو كتخدموا خدموا باراليل، يعني فاش نخدم السؤال حاولوا تفكروا فيه وتاخذوا نتوما واحد ديروا واحد المحاوله عاد وشوفوا التصحيح. بهذيك الطريقه غتعرفوا كيفاش تعرفوا فاش كتخطاو. اما الا كنتي كتاخذ صحيح ديريكت ما غتستافد والو. هنا الفيتاس غولاتيف دو ام هي ديريفي ديال او ام سور دو دو تي بارابور ا ار 1. فاش كنهضروا على الغولاتيف كنديريفيو بارابور ا ار 1، ولكن كنا كنهضروا على الابسولي كنديريفيو بارابور ا ار. attention dérivé sur du t ديال 2 a سينيس ديال في او غو. اشنا هي سينيس ديريفي ديال سينيس هو الكوسينيس. يعني الا كنتو كتلفوا فيها رسموا الدائره، ها هو عندك السينيس الكوس موان السين او موان الكوس. في هذا الاتجاه كاين الديريفاسيون، في هذا الاتجاه كاين لانتيغراسيون. دونك السينيس كيعطيك الكوسينيس. واحد الحاجه اتونسيون الا كانت عندك هنايا بالنسبه للزمن، دونك راه كيكون عندك واحد فيه غتخرج ا في بوين في الكوس ديال في اورو. و اورو مادام انها فيكس في ار 1 ما كنديريفيوهاش، وكتكون هذه عندنا هي الفيتاس غولاتيف دو ام. انا غنشرح شي واحد النقطه هنا كيتلفوا فيها بزاف ديال الناس. بالنسبه الا كان عندك ديريفي باغ في غتجي وغتكتب الكوس ديال في بلا ما تخرج ليا الزاويه اللي كاينه ودير لها الديريفاسيون. ولكن الا كانت عندك با لو طون راه هاد الزاويه هادي كتغير، داكشي اش كتخرجها. اتونسيون في هاد النقطه هادي. هنايا خرجنا الفيتاس ديال غولاتيف الفيتاس غولاتيف دو ام. غنشوفوا الفيتاس طلبوا لنا الفيتاس ابسولي ديال ام. الفيتاس ابسولي ديال ام، فيتاس ابسولي ديال ام هي الديريفي ديال او ام سور دي دو تي بارابور ار. هنا شتي بارابور ار 1 هنا بارابور ار، دونك ديريفي سور دي دو تي ديال 2 1 سينيس في اورو بارابور ار كتعطينا هي 2 ا في بوين في الكوس ديال في اورو بلوس 2 ا سينيس ديال في الديريفي ديال اورو سير دي دو تي. وشنو هي الديريفي ديال اورو سير دي دو تي بارابور ار؟ هي في بوين او في.
هاد الشيء خصكم تكونوا ضابطينو. هي نقولوا هنا غنزيد واحد في بوين او في. دونك هذه هي الفيتاس ابسولي ديال ام باغ، هي الفيتاس ابسولي ديال ام. انا غنحاول نكتب هادشي كلشي في واحد الورقه باش من بعد حيتاش غنحتاجوهم في التمارين في الاسئله الجايين باش ما يتجلاوش عليا. هنا او ام هي دو ا سينيس ديال في او غ. كنصحكم بهاد الطريقه حتى في الاكزامان، حيتاش بهاد الطريقه سيرتو في الميكانيك دو بوين وفي بعض الموديلات كيكونوا الاسئله مترابطين مع بعضياتهم، كيخصك تكتب كلشي داكشي اللي لقيتيه حيتاش غتحتاجو في لي كيسيون اللي كيجيو في التحت. عندنا الفيتاس ريلاتيف هي دو ا في بوين لو كوس ديال في مزيان اورو، و الفيتاس ابسولي ديال ام هي ا المهم دو ا في بوين في لو كوس ديال في اورو بلس دو ا في بوين في سينيس ديال في او في. مزيان نشوفو حسبنا الفيتاس ريلاتيف او الفيتاس ابسولي. دابا غنشوفو السؤال الاخر اللي كيقول لنا اون ديدوير طون فيكتور طونجونت دو لا تراجيكتوار. يعني حنا بغينا اشنا هو التعبير ديال طو اللي هي عباره عن واحد الفيكتور طونجونسيال مع لا تراجيكتوار. اش كنعرفوا بلي شنو هي الفيتاس كتكون ديما غاديه طونجونسيال مع لا تراجيكتوار. يعني نمشي لهاد الورقه، يعني الا جينا نشوفوها كيفاش، يعني عندك الفيتاس ابسولي ديال ام ما هي الا لا نورم ديال لا فيتاس ابسولي ديال ام في طو. دونك اشنا هي طو بكل بساطه هي لا فيتاس ابسولي ديال ام سور لا نورم ديال لا فيتاس ابسولي. اجو نعوضو الفيتاس ابسولي هي جوج ا في بوين اللي عملنا بها الكوس ديال في اورو بلس سين ديال في او في على الغاسين ديال دو ا في بوين او كاري عامل لي كوس او كاري ديال في. انا اختصرت المراحل ولكن نتوما راه غتعرفوا اش درت. في بوين او كاري هذا ايكالا واحد، حيتاش كنعرفوا باللي سينيس في او كاري اولا سينيس تيتا او كاري بلس كوس تيتا او كاري ايكالا 1. دونك هادشي غيمشي لنا ل 1 وهاد الجذر غيمشي مع هاد الجوج وغيبقى لينا غيبقى لينا التعبير نتاع دو ا في بوين في الكوس ديال في او غو كيس بلس سينيس ديال في او في دو ا في بوين. كتمشي لنا هادي مع هادي كيبقى لنا طو هو كوس ديال في اورو بلس سين ديال في او في. مزيان اذا نكتبوها هنا طو هي كوس ديال في اورو بلس سينيس ديال في او في. مزيان نشوفوا اشنا هو السؤال الاخر. قالوا لينا هنايا خرجنا اون ديدوير يعني استنتج طو وانا قالك ديتيرميني ان يعني حدد ان لا فيكتور نورمال دو لا تراجيكتوار. يعني هنا هذه اللي غاديه مماسه معاه وهذه اللي عموديه معاه. اش كنعرفوا في المعطيات كاين عندنا طو ان اي واحد لا باز فريني. واش كنعرفوا على لا باز فريني؟ هو واحد لا باز اورتومينغمي ديريكت يعني عندنا طو فيكتوريال ان كتعطينا طو فيكتوريال ان كتعطينا اي والعكس. انا غنحاول نبينا ناخذ كاين عندك عندنا طو ان اي هذا واحد لا باز ديريكت
كيعني بلي راه طو فيكتوريال ان كتعطينا اي. دونك الى جينا بينا حنايا ان، دونك هي الى جينا هي نقولو طو كتمشي عند ان وكتعطينا اي بهاد الطريقه. يعني حنا بغينا اي بغينا ان، اشنا هي ان هي اي في طو، دونك ان هي اي فيكتوريال طو. حيتاش بكل بساطه عندنا هذا واحد لاباز اوتونومي ديريكت، يعني واحد لاباز ديريكت بزاف ديريكت، حيتاش ديريكت هي اللي كتخلينا نكتبو هادي. دونك اشنا هو ان، غنقولوا باللي عندنا اي اشنا هي فواحد لاباز، نكتبوا لاباز اللي غنخدموا فيه اورو او في اي. كلشي قال لنا اكسبيريونس يكون غاد نساو هاد الجمله هادي مهمه. كاين شحال من واحد ما كيغفل عليها الا كتبتيها ليه لاباز اي وجيكا، المهم ما غاديش يحسب ديك التمرين، ما غاديش يحسب ديك النتيجه ديالك كتبتيها صحيحه. هنايا في هاد لاباز هذا عندنا اي اش كتساوي 0 0 1، ما عندها حتى شي. لا اورو يعني كتساوي 1 فيكتوريال طو، اوطو راه بحال خرجناها في لاباز او ار اورو او في و اي. هي طو هي كوس ديال في سينيس ديال في او في، وهنايا كاين عندنا 0 في اي. الا جينا نديرو شحال كيساوي، عندنا بالنسبه الى حيدنا هادي كيولي عندنا 0 في 0 موان 0 في 0 موان 1 في سينيس، يعني موان سينيس ديال في. طبعا هادشي لازم نكتبو لا باز اورو او في و اي. الا شطبنا على هادي يبقى عندنا 0 في 0 موان موان عفوا الكوسينيس 0 0 موان الكوسينيس ديال في، ولكن مع واحد الموان ديجا كتكون عندنا في سميتو، يعني غيكون عندنا هنايا الكوس ديال في. اللي ما كيعرفش يخدم كيفاش يخدم هادشي راه شي حاجه بسيطه، يعني كتشطب على هذا كدير ديك غاما 0 في 0 موان سينيس ديال تيتا، ولكن هاد فاش كتكون في الوسط كدير واحد الموان، كتدخل واحد الموان سيبون اشنو هو فاش خدام. هنا كيكون عندك 0 حيت الا ضربنا على هادي كتكون عندك 0 في 0 موان 0. دونك الا جيت نكتبها هنايا غتولي عندي ان هي اش هي موان سينيس ديال في او غو بلس كوسينيس ديال في كوسينيس ديال في او في. انا غنوريكم واحد الطريقه زوينه وانا بها باش غنتاكد واش هادشي اللي كتبت صحيح ولا لا. حنا عرفنا بلي طو هي اش هي الكوس طو شنو هي الكوس ديال في اورو بلس سين ديال في او في. الا درت انا هاد طو درت ليها ديريفي سور جي في ديال في، اش غتعطيني الكوس؟ غيعطيني موان سينيس ديال في او غو، والسينيس غيعطينا الكوسينيس بلس الكوسينيس ديال في او في. اش عطاتنا هادي ديك عطاتنا ان. يعني الا جاب الله انت خرجت لك مثلا هادي درتي ديريفي وتحطي في ان، اولا خرجت لك ان ودرتيها ديريفي وخرجتي في طو، راه هادشي اللي كتكتب صحيح. يعني انا بهاد الطريقه هادي، هاد القاعده هادي ما كايناش، ما نقولش لكم كاينه هاد الطريقه، يعني الانسان باش كيخدم بزاف ديال سميتو كيكتشف بعض الحيل اللي ممكن يسهلوا عليه الحساب. المهم بحال هكا، يعني الا كنتي عندك ان تقدر تخرج على طو، ولا كنت عندك طو تقدر تخرج على، ولكن الا قال لك بحال مثلا هنايا في التمرين هذا خرج ليها ان، عندك تمشي تشتق ليه طو تقول لي راه هي هذه، لا هذه باش تتاكد، حيتاش ما كاينه حتى شي قاعده كاينه تقول لك بلي راه الاشتقاق نتاع هذيك كيساوي هذيك. انا هيل كملاحظه كنفيريفي بلي هذاك الشيء درت واش صحيح ولا خطا، وديما كتصدق. المهم نمشيو للسؤال. درنا السي، نكتبوا بعدا السي هنايا اللي هي ان شحال هي ان هي موان سينيس ديال في او غو بلس الكوسينيس ديال في او في. درنا سي ودابا غنمشيو درنا سي غنمشيو دابا ل 3 كاين عندنا قالك ديتيرميني l'accélération relative et l'accélération de l'entraînement et l'accélération Coriolis de M. مزيان.
اول حاجه حنا بغينا لاكسيليراسيون relative de m. L'accélération relative هو الديريفي ديال la vitesse relative de m sur d de t par rapport à r1. Relative dérivé par rapport à r1. Absolu dérivation par rapport à r. غنشوفوا بالنسبه علاش انا كنقول لكم كتبوا اي حاجه لقيتوها حيتاش بحال هكا كتجي كتلقى داكشي اللي بغيتي. ها هي r هي الفيتاس ديال r. دونك هنايا l'accélération relative de m هو dérivé sur d de t ديال 2a في بوان في كوس ديال في او رو بارابور ا r1. بغيتي شحال غيعطينا يعني لاكسيليراسيون ريلاتيف دو ام هو كاين عندنا هادي غنديرو الاشتقاق ديال هادي يعني 2a في 2 بوان في الكوس ديال في او رو. مزيان. وكاين عندنا ثاني هاد الكوس ديال فيه حتى هو غنديرو ليه الاشتقاق اش غيعطينا بلس 2 ماشي بلس الكوس كيعطينا موان سينيس. الكوس لا الكوس كيعطينا سينيس لا الكوس كيعطينا موان سينيس الكوس كيعطينا موان سينيس الكوس كيعطينا موان سينيس. داكشي علاش هنايا ما كاينش هنا البلس موان هادي موان ا في بوان او كاري مادام انك كتشتق بالنسبه للزمن غتخرج الزاويه في بوان او كاري سينيس ديال في اش اورو. واش غنمشي نشتق اورو؟ لا حيتاش كتشتق في الغوبير ريلاتيف. دونك الغوبير ريلاتيف عندنا فيه رو فيكس دونك الديريفاسيون ديالها ايكال زيرو. داكشي ما كنكتبوهاش. حنا خرجنا لاكسيليراسيون ريلاتيف ديال او ام. نكتبوه لاكسيليراسيون ريلاتيف دو ام هو 2 a في 2 بوان في الكوس ديال في اورو موان 2 a في بوان او كاري سينيس ديال في اورو. مزيان. اشنا هي الحاجه الاخرى اللي يطلبوا منا لاكسيليراسيون دو لونطرينمون. شنو هو l'accélération de l'entraînement de m? L'accélération de l'entraînement de m هي l'accélération absolue de O plus le dérivé ديال اوميغا ديال r1 par rapport à r sur d de t par rapport à r vectoriel om. هنايا راه علاش كنكتب المهم او ام باسكو ان عندنا او او 1 كونفوندي يعني في نفس النقطه يعني او هي او 1 نفس الحاجه بلس اوميغا ديال r1 بارابور ار. ولكن ماشي ديما في كاع ليكزامان كيكون عندها حاله خاصه r1 بارابور ار فيكتوريال او ام. عندنا اشنو هو لابسولي لاكسيليراسيون ابسولي ديال او ام. لاكسيليراسيون ابسولي ديال او هي اش هي تيريفي ديال او سير دي دو تي بارابور ار. هذه عباره عن واحد الفيكتور نيل دونك هادشي ايكال زيرو. هادشي كيمشي لنا الزيرو كيبقى عندنا هاد التعبير هذا. وشنو هو الديريفاسيون ديال اوميغا؟ اشنا هي بعدا اوميغا هي في بوان ها هي في بوان اي يعني الديريفي ديالها هي بارابور ار عندنا اي فيكس في ار دونك الديريفي ديالها هي في دو بوان. يعني غنكتب هنايا لاكسيليراسيون دو لونطرينمون دو ام هي في دو بوان اي عرفتو بلي راه دات الاشتقاق للاوميغا فيكتوريال او ام. شنو هي او ام؟ هي دو ا سينيس ديال في او غ بلس في بوان هذا التعويض في بوان اي في بوان اي فيكتوريال. عندنا تانا كاين عندنا الفيكتوريال كونش فيكتوريال دو ا سينيس ديال في او غو. غنحسبو نشوفو تاني او غو غادي عند او في و او في غادي عند اي. مزيان. اي غادي عند او غو كتعطينا او في دونك غيولي عندنا هادشي اش غيعطينا دو ا في دو بوان سينيس ديال في او في منسينا والو ايه بلس هادي غنخليها كما هي وغنشوفو هادي شحال هي. هادي عندنا هادي غتعطينا دو ا في بوان سينيس
ديال في او في غتعطينا هكا. ولكن الا درنا اف او في غتعطينا موان اورو. دونك هنايا اش غيولي عندنا؟ غيولي عندنا موان دو ا. الا كنتو غتلفو نمشيو دقه دقه. هنايا او كاري حيتاش عندك هادي وهادي راه غتعطيك او كاري. سينيس ديال في او غو هي هاديك. هنايا واحد الحاجه، الا كنتي غتلف ما تزرب. اش درت هنايا؟ بكل بساطه حسبت هادشي اللي كاين في الوسط هو الاول، درت ليه الفيكتور عطاني هاد النتيجه، ومن بعد انا جيت هاد في بوين اي ودرت لها فيكتوريال مع هادشي اللي عندنا هنايا اي فيكتوريال او في كتعطينا موان اورو. هادشي اللي كتبت. المهم هذا هو لاكسيليراسيون دو لونطرينمون دو ام. نكتبوه حتى هو l'accélération de l'entraînement de m égale 2a phi de point sinus o phi moins 2a phi au carré sinus phi au rho. مزيان. بقى عندنا هنايا l'accélération Coriolis. L'accélération Coriolis de m هي 2 oméga ديال r1 par rapport à r vectoriel la vitesse relative de m واللي هي هنايا 2 في بوين اي. اشنا هي الفيتاس ريلاتيف؟ ديما داكشي كنقول لكم كتبوا اي حاجه اللي قريتوها باش ما تروحلوش. في بوين في الكوس ديال في او غو اف او غو كتعطينا او في. دونك هادشي غيعطينا 4 في او كاري ا كوس ديال في او في. غنكتبوها حتى هي. l'accélération Coriolis de m هي 4 في بوين او كاري ا كوس ديال في او في. ها وصلنا سالينا مع لي كيسيون 3. كيسيون 3 دابا غنمشيو لكيسيون 4. قال لك اون ديدوير لاكسيليراسيون ابسولي دو ام. لاكسيليراسيون ابسولي دو ام، شنو هو لاكسيليراسيون ابسولي دو ام؟ واحد الحاجه ننصحكم بها، الا كنتو في ليكزام كتبوا العلاقات اللي كتعرفوا، حتى الا ما كنتو فاهمين الجواب على الاقل غتشدوا واحد 0.5 على العلاقه الا كتبتوها صحيحه. لاكسيليراسيون ابسولي دو ام هي l'accélération relative de m plus l'accélération de l'entraînement de m plus l'accélération